أهلا وسهلا فيكم. أنا جهاد أسمر رئيس التعاونية الزراعية بالجزين، والتعاونية هلأ هي اللي عم بتدير هيدا المشروع. هيدا المشروع مشروع تبريد وتوضيب للتفاح وللمنتجات اللي طالعة عنه. بالمبدأ هلأ الهدف الأساسي تبعنا هو تبريد التفاح، بس بنقدر نبرد كل أنواع الفواكه وكل أنواع الخضار ما عدا البصل بهيدا المشروع. هلأ بنعمل برمة، بنشوف مكنة العرب الموجودة، بنشوف غرف التبريد، وبنرجع بنشوف الطريقة اللي عم نحفظ فيها التفاح. هاي بنبلش هلا بأول مرحلة يلي هي الغسيل، غسيل أولي. مثل ما عم نشوف التفاح كله بكل الأحجام، هذا فيك تعتبره تفاح حقل جاي من الحقل دغري. يوصل لهون ثاني مرحلة غسيل، إذا بعد علقانة شي ورقة أو شيء. نوصل لهي المرحلة اللي هون يلي هي فرشية، إذا بعد معلق شي بالتفاحة مثل ما عم نشوفها عم تبرم كلها سوا لتنظفها زيادة. نخلص هيدي المرحلة بنمرق على مرحلة التنشيف. مثل ما ملاحظ هيدي مثل السفنج. بنخلص هيدي المرحلة بضل التفاح عنا ناشف، يمرق على هيدا القشاط وبيطلع. هاي المرحلة هون كل دولاب من هودي الدواليب بتشوفه لاقط حبة. إذا بتلاحظها كيف عم تبرم، بتفوت على قلب مكنة التصوير. كل حبة من هودي تقريبا بين 30 وال 35 صورة بتاخد. هي وعم تبرم الحبة لحتى تاخدها الصور من كل الاتجاهات وبتفوت على التصوير. هلا هيدي المكنة جوا مكنة التصوير نحن محافظينها، بتعرف حسب اللون وحسب الحجم وحسب التشوهات اللي بالتفاحة، يعني سوسة، قشبة، التبقع اللي فيها، كل شيء بيطلع لوحده. مثل ما عم نلاحظ هون هيدا التفاح رح يطلع كذا حجم عنه. هيدي الحبة حجم وهيدي الحبة حجم، بيتفاوتوا بأجزاء بسيطة، يعني ما بيلاحظها إلا المزارع أو تاجر التفاح. هون بنوصل هيدا الحجم أصغر، حتى هيدا اللون يلي هو اخضر شوي زياده تفصله عن الاصفر. هي كل لون بيطلع لوحده. عم نشوف هيدا القياس هون كمان اصغر. هيدا بالمبدا القياس اليوم عم يطلع لتصنيع الابل تشيبس. هيدا اصغر حبه، هيدي بتروح للخل او للمربيات. هون مثل ما عم تلاحظ هيدا كله مليان تفاح احمر، كل شيء ما بتقراه المكنه. يعني حبه مثل هيدي ما بتقراها، او الحبه الحمراء يلي ما بتقراها بتكبها بجرور لوحدها. الاحمر مفروض ينعرب وحده والابيض ينعرب وحده. يعني هاي الحبه اللي فيها ورقه كمان بتكبها بهيدا الجرور. مبين كل هيدا التفاح بيروح للمربيات او للخل. مبين كله اللي فيه تشوه واللي فيه ضربة كله بيروح او مربى او خل. نحن الهدف الاساسي تبعنا مش بس التبريد وحفظ التفاح، نحن عم نفوت على التوضيب بمواصفات عالمية حتى نكون الوسيط بين التاجر والمزارع. نحافظ على التاجر وحقه لحتى يضل يتاجر ويظهرنا البضاعة تبعنا، ونحافظ على حق المزارع كمان ما يتاكل حقه وما ينهدر حقه. والهدف الأساسي هلأ بالمرحلة الجاية هي تغيير الأنواع الموجودة عنا تنافس بالأسواق العالمية وننافس بالأسواق الداخلية. والأهم من هذا كله إنه نوصل لمنتج بجودة عالمية بمواصفات عالمية.
هلا رح نبرم على الغرف كلها. بالمبدا هيدا المشروع فيه 9 غرف تبريد بيسع بين ال 30 وال 40 الف صندوق حسب طريقه التوضيب تبعها. هلا نحن عم نبرم على الغرف، بتشوفوا في غرف فيها كميات اكثر من غيرها. هيدي حتى نقدر نوصلها بنجرب نبعد بيناتهم، بتتفاوت بين المزارعين، كبار المزارعين والمزارعين الوسط والمزارعين الصغار، حتى نرجع بنشوف اوضه في عنا تقليد نحن مونة التفاح. تقريبا كل البيوت بتمون تفاح، بنشوف كيف مستفينهم وكيف حاطين. بنبلش بهيدي الغرفة اللي عنده كميات تفاح كبيرة بنحطهم بهيدي الطريقة مثل ما ملاحظين، من فوق فاضي بالنص فاضي بيناتهم. بنجرب نبعد كذا سنتيمتر كمان عن الحيطان لحتى يقدر الهواء يلعب فيها. والصندوق اللي بالكعب بتكون عم تاخذ نسبة التبريد تبع الصندوق اللي بالوجه. هون كمان بدي اشرح شغلة عن سيستم التبريد الموجود هون. عندنا سيستم البراينيا اللي بيشتغل على المي، هيدا احدث تكنولوجيا تبريد للفواكه والخضرة عم ينشغل فيه عالميا، بقى موجود عندنا هون بجزة. هاي الغرفة هون فيك تعتبرها للمزارعين الوسط حسب الكميات اللي عندهم. مثل ما بتلاحظ ما بتشوفها مشقوعة مثل الغرفة اللي مرقنا عليها قبل. كمان بنلاحظ هيدي مقسمة على 4 أو 5 أشخاص. هونيك هديك الغرفة مقسمة على 3. وإذا بتلاحظ شغلة المراوح، هلا بدي فرجيك غرفة المراوح تبعها بتختلف وبشرح لك عنها ليه أكبر ولا بتختلف المراوح تبعها. هيدي الغرفة هي بري كولينج، المفروض التفاح يمرق عليها ينام ليلة فيها أو أقل شوي قبل ما يروح على الغرفة تبعها، لأنه بتجي صندوق التفاح من الحقل حرارتها أكثر من 36 درجة. إذا بنيجي بنحطها دغري بالغرفة تبعها بتلعب حرارة التفاح، ومرة 2 3 بننزع التفاح اللي كنا مخزنينه من قبل. إجباري التفاح بده يفوت ينام ليلي هون تتنزل حرارته على الصفر، وبنرجع بننقله حرارته صفر على الغرفة محل ما بده يقعد فيها الفترة الباقية لها. بنقدر نتحكم بكل غرفة بغرفتها بالحرارة وبالرطوبة تبعها. مثل ما انك شايف الحرارة 0 هلا لأنه فتحناها طلعت هيدي الخمس، مفروض تكون 0.0، والرطوبة بين 85 لل 94. هيدي الغرفة غرفة المونة بنسميها. إذا بتلاحظ كيف مرقمينهم حتى نوصل دغري لصاحب الصندوق. تتفاوت الكميات من صندوقتين ل 10 15 20 صندوق حسب كبر العيال. هيدي فيك تعتبرها مونة يعني شخصية للبيوت، بيهدوا أصحابهم كلها كوريدورات. كلها مجهزة، البضاعة مقسمة لتروح على المعمل على التصنيع الابل تشيبس. بضاعتهم كلها هون حسب الأحجام تبعها. تقريبا طالع عندهم 3 أحجام، حبة كبيرة حبة صغيرة وحبة وسط. بعد العارف مثل ما عم نشوف هلا، هذه إذا بضاعة ظاهرة لبرا أكيد ما بتكون بصندوق الحقلي، هيدي بتكون بغير صندوق. كل حجم له قياس محدد له. الحجم الكبير بيبقى بصف واحد، الحجم الأصغر شوي اللي هيدا بصفين، وهيدا الحجم بيبقى ب3 صفوف. بس بالمبدأ هيدا الحجم صار بطلنا إنه يتصنع القطاع الخاص يشتغل، ويعني ونجيب من برا فريش دولار.